يا ساتر، حلوة. Until the day I let you go. Until we say our next حلوه. صارت. لا، استحي. شنو لا استحي؟ بنيه كالفتاة مثل الانثى، يعني تحكي وياها كلمتين غزل منا حكاية منا حكاية لوز. تقبل بيه؟ جرب حبيبي. احكي له شعر تقبل بيه؟ بس انت سمعها كلمتين حلوات خلاص. احكي له شعر؟ روح جرب. اجاك علي ابو فتيان. مساء الخير. اقرب الشيء فدوى الله، شلون خلطه؟ كل جمالك ارده خمطه. خمطة؟ اي خمطه. تروح للبطلة براسك احطه. ها الله، صح لسانك. بشرني، خطها اسيا لو كورك لو اثير؟ لا، بطل راد تحطه. وين تحطه؟ براسي. سويت تحكي؟ ايه. مو انت غشيم علاوي. ما انت مو قلت لي احكي شعر؟ اي، طلعت غير نوع. شنو نوعها؟ البنية مثل الزهره، تنطيها ورود تروح خلاص، هاي انتهت. تصير الي. عمي يا بياع الورد، باع الك يا ورد جور يا سمين تفضلي. الله، قد حلوة. والله شلون؟ ايش فيك؟ ضربتني بور باقه مال ورد فشت وجهي. صدق تحكي؟ والله كذاب، بعد ما مشى على لا، بس اسمع. ما مشى على عرفت نوعها انا. ما بس كافي. اسمعني. كافي. عرفت نوعها شنو؟ تدري شو راد لها هاي؟ إرادة. تعال شارك. ابنية ابنية ابنية. ها، ايش تريد؟ خليني. ها؟ حبيبي، احبك احبك احبك، اموت عليك. ايش سويت بقلبي يا اخي؟ ايش